الله يسعدك خالي. اهلا وسهلا. شلونك حبيبي؟ الله يخليك، الله يسلمك. اقول لك هاي السيارة تبيعها؟ لا حبيب، مو للبيع. دانش امرك. مو للبيع حبيبي. والله والديك. اهلا وسهلا. الله يسعدك خالي. استغفر الله ربي، شو تريد خالي؟ هاي السيارة ما تبيعها؟ لا حبيبي، مو للبيع. ايش عجب؟ عمي كفيني شرك، كفيني شرك. فكر زين. عمي ما ابيع. كيفك؟ ما ابيع. كيفك؟ ما ولا احد. الله يسعدك خالي. خرب ساعتي السوداء، اخرب خالك، اخرب خالك، شو تريد؟ عمي هاي السيارة ما تبيعها؟ عمي رحمة لوالدي، قلت لك مو للبيع، مو للبيع، اي مو للبيع، مو للبيع. فكر زين. روح. الله يسعدك خالي. خرب ساعتي هم ضاج السوداء. خالي، بس ابتسم، بس اضحك. قول شو اضحك. تريد؟ هاي السيارة بس تعالي خل افهمك. هاي السيارة انا شراي، تبيعها لو ما تبيعها؟ عم بيعها ب 120 مليون. شنو؟ ب 120 مليون. شنو تضحك علي انت؟ لا، شنو؟ غير القوطيه مال منصور سامي ب 1000 دينار مال طاقة. لعد من انت تعرف القوطيه ب 1000 دينار مال منصور سامي أي. وتفتحها ويطلع لك اسم منصور وتربح بهاي السيارة، اي شكو خبصتني خبص، اي روح.